وهذا برنات وكرة جول، كرة جول، جول. غدار غدار يا ناس، غدار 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 دي ماريا في هذا المشوار. زلزال في مدرجات ملعب حديقة النملاء بباريس PSG. مشاهدينا الكرام، جول دي ماريا، جول دي ماريا، جول. 15 انتصار، 6 تعادلات، هذه جول، جول. فجر دي ماريا، لا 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 لا، ولا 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 ولا. دي ماريا باليسارية يدمر ريال مدريد بطريقة وحشية، بطريقة وحشية. هذه هي الحلوى والشامية لأنخيل دي ماريا. شوفوا الكرة، جول جول جول. قلنا مشاهدينا الكرام في 3 دقائق يريد باريس سان جيرمان 2 ريال مدريد، يريد معاقبة الفريق الملكي، يريد معاقبة سلطان توالي في مرحله المجموعات. ودي عدى هاري كين وركله الجزاء. لسه بقول لحضراتكم الخبرات وياسين مرياح هنا النجم التونسي في هذه اللقطه. ركله جزاء وسقوط النجم هاري كين، ولم يتردد جان لوكا روكي امامنا. تقنيه الفار الموجوده، هل في عرقله ولا شبسه؟ وهذه هي الكره، ركله الجزاء، وهاري كين لا يخطئها ابدا، لا يخطئها ابدا، عكس سير المباراه وحماس ورغبه لاعبي اولمبياكوس. لكن هنا في هذه اللقطه الفيديو اسيستنت ريفري تشيك اكد الفار صحه ركله الجزاء اللي احتسبت على ياسين مرياح مع هاري كين. ترجمها هاري كين الى هدف التقدم من ركله جزاء في الدقيقه 26. بن ديفيس التحرك حلو قوي، لوكاس النجم الكبير، يا سلام على المهاره، يا سلام على كره القدم. اجري يا ابن ادم، جري الوحوش، غير رزقك لن تحوش. ورزق توتنهام في مهاره هاري كين في حصول على ركله الجزاء وتسجيلها، ثم المهاره البرازيليه من لوكاس مورا، رجل نصف النهائي امام اياكس امامنا هنا، يسجل في الدقيقه 30. لوكاس مورا خبرات، مهارات تلخص الكثير في هذه ضيقه جدا. انطلاقه اولمبياكوس، يسجل بودنسي البرتغالي، يسجل هدف تقليص النتيجه في الدقيقه 44 امامنا اهو. شوف بودنسي خد المشوار، عدى في المساحه الامامي من بن ديفيس وبرتالخن وراح بشكل مميز جدا. بص امامنا، بص فالبوينا، ادي الاسيست السادس لفالبوينا، واداله المساحه واداها له حلوه قوي، والتحرك الجميل في المساحه اللي ما بين. قد ياتي هنا ركله الجزاء، فالبوينا يسدد فالبوينا. اي روعه، اي متعه في المباراه. فالبوينا يعيد اولمبياكوس امامنا هنا في الدقيقه 53، يسجل ركله الجزاء اللي ودى فيها اوجولو ريس في اللقطه الماضيه، ودى ريس وودى ليون وودى كل الانديه اللي لعب لها من قبل. كوادرادو خطيره، 3 بالكره، تسديده، الكافاتيرياس في مرمى الرخي بلانكوس، يسجل ويتقدم يوفنتوس هنا في الواندا متروبوليتانو. هدف في غاية الروعة بأقدام اللاعبي الكولومبي كوادرادو. هذه الكرة، هذه المرتدة، هذه كرة بونوتشي أمامية ملعوبة، وصلت إلى من؟ انظر إلى من ينطلق، إلى من يصل الكرة بأقدام غونزالو إيغوايين، والمحاولة بعد ذلك في الجهة اليمنى. جول إنجليزي بقيادة فيلدون، كرة بمحاولة رأسية، هدف ثاني يأتي الآن، الهدف الثاني يأتي، ومن يسجل هو الفرنسي بلايز ماتودي. رأسية من عرضية مثالية تهزم بلوك وتعلن عن ثاني الأهداف، الكرة في غاية الروعة. يوفي مختلف في شوط ثاني، شخصية في غاية الروعة.
روعة يظهر من خلالها يوفنتوس ويضرب بقوة في واندا متروبوليتانو ويسجل ثاني الأهداف. يسجل ثاني الأهداف. مرتدة سريعة جدا يعطيك انطباع بأن أتلتيكو قادر على العودة. كرة بمحاولة رأسية خطيرة. يعودون يسجلون ويقلصون الفارق. يأتي الرد بشكل سريع وأتلتيكو برأسية من ستيفان سافيتش يعلن عن هدف في تقليص الفارق. الآن يعلن عن تقليص الفارق. قلت ما في جاءت من هذه المحاولة سليمة حتى هذه اللحظة، لا وجود لأي خطأ. محاولة ملعوبة رأسية، كرة داخل منطقة اليسار رأسية. التعديل والمكسيكانو هيريرا يسجل، يضع كرة في شباك تشيزني ويعلن عن هدف التعادل. هدف التعديل يأتي في الدقيقة الأخيرة. بيريزيتش التوزيع القائم الثاني والهدف الأول كومان. هدف الأروع، هدف ممتاز جدا لبايرن ميونخ. هذا هو البافاري، هذا هو الجراندي باير. 1-0 لفريق المدرب كوفاتش. التوسيعة كانت مليمترية على راس كومان. القناص كومان كالصقر ينفرد بالشباك ويخترب الحارس. ليفاندوفسكي قتل المباراة والدفاع يتصدى ولافع الهدف الثاني. يروح الاصرار ليفاندوفسكي يخلص عشاق البايرن من المعاناة. هدف ضد مجرى اللعب ولكن الكرة اجوال. هنا خبرات الفريق. لا ماكش بتاع بايرن، هذا ماهوش بتاع بايرن. ما تقنعنيش، ما تكلمنيش، ما تناقشنيش. حتى واحد ما يدافع عليك، ما يدافع عليك حد. نيكو كوفاتش بالنسبه لي انا لو يقعد سنين في بايرن. ضغط كرواتي اريان هاكيمي. جول مارين اليوفاك. 10 دقائق كافيه في ظل ضغط كرواتي من افتتاح التشكيل. مارين اليوفاك الثالثة الثابتة لولا ذات من اورشيتش. اليوفاك خطير هذا الهجوم. التمهيد جول مارين اليوفاك يمات وميسلاف اورشيتش. 31 دقيقة في الشوط الأول. دينامو زغرب هجوم مركز مرة أخرى من جانب فريق دينامو زغرب. خطيرة كرة الثالث جول أديمي وأورشيتش. ميسلاف أورشيتش قرض سريع خطير في الانتقال للوضعية الهجومية عند استعادة كرة دينامو زغرب. تحولت بسرعة لمناطق أتلانتا في كرة من داني أولمو. حيرة كاسبيريني 3-0 قبل 3 دقائق من نهاية الوقت الأصلي. كرة دور من كاترين أسبق. خطيرة كرة التصويب. جول ميسلاف أورشيتش يرفع الحصيلة إلى 4-0 والثلاثية لمهاجم الدينامو ميسلاف أورشيتش. ضيع بداية الشوط الثاني. شوف كانت خروج بكون الغايب وجول. حطها في الجول رياض محرز. يا سلام، وحده على الجهة اليمنى يقاوم ويحارب، يحاول أن يراوغ ويمرر ويسدد. جاءته على طبق في المكان المناسب. أول أهداف رياض محرز هذا الموسم في دوري الأبطال أمام شختار في الدقيقة 25. كرة القائم ورجعت لرياض. دي بروين في الاسترجاع. جوندوغان الدفاع صد، ثم من هنالك جابرييل يطلبها من هنالك اللاعب جوندوغان ورياض يخرج من المراقبة وبوم دخل رياض راح رياض دخل بينية خطيرة. جول. اعطيه الكرة لرياض يفعل ما يريد. استلمها دخل حطها لجوندوغان وجول
في الدقيقة 38 من عمر الشوط. رياض سجل جول ورياض منح جول. أول هدف من رياض وثاني الأهداف من جندوغان. على الجهة اليمنى استلم بيسراه، مرر جندوغان حطها باليمنى في الجول. توصل لي جابرييل جيسوس والثالث. جابرييل جيسوس والثالث ينهي المباراة بالثلاثة قبل نهايتها بربع ساعة. 9 أهداف جابرييل جيسوس في دوري الأبطال من 15 مباراة لعبها. كرتان، واحدة من كيفن دي بروين في اتجاه جابرييل جيسوس، والهدف الثالث عند الدقيقة 75 من عمر